الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خليل الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا صفي الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله. الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله. الصلاة والسلام عليك يا من زينه الله. الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله. الصلاة والسلام عليك يا من كرمه الله. الصلاة والسلام عليك يا من علمه الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا رسول رب العالمين. صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وحملة عرشه وجميع خلقه على سيدنا محمد وآله وأصحابه عليه وعليهم أجمعين. اللهم اجمع بيني وبين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا قبل الآخرة يقظة ومناما. اللهم حببني إلى حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا رب توسلت إليك بحبيبك ورسولك وعظيم القدر عندك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن تقضي حاجاتي. اللهم إني أسألك بك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين، وأن تغفر لي ما مضى وتحفظني فيما بقي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.